عمرك حسيتي براسك عيان من الداخل، واخا ناعس مزيان والنهار كامل ما درتي والو، ولكن النفس ديالك من الداخل كتحس بيها ثقيلة وباغي غير تخبى وتبقى تسكرولي في البيت ديالك. هاد الشيء ماشي قلة الفهامه وماشي عجز منك، خاصك تعرف اشنو طاري ليك. هاد الحالة كتسمى silent burnout او الاحتراق الصامت. هاد الوحش كياكل دابا 90% ديال الناس بلا ما يعيقوا. عطيني دابا 3 دقائق من وقتك وغادي ندير لك جلسه فابور، غنوريك علاش عقلك ديما عيان واخا جسمك ديما مرتاح، وكيفاش غترجع القوة لحياتك وتبدا تتحكم في الكورتيزول ديالك اللي هو اصلا ضيع عليه الفيلم. البلان كامل ضيع على واحد الهرمون سميتو الكورتيزول، اللي هو هرمون التوتر. ساعات كتكون كتدوز من ضغط نفسي ومشاكل في حياتك ما باغي تعاودها لحتى واحد. العقل ديالك كيبقى خدام في الخفاء 24 ساعة على 24، بحال شي تليفون فيه 100 application مفتوحة في دقه واحده. انت كيبان ليك راسك ناعس في الناموسيه ومرتاح، ولكن الدماغ ديالك راه في معركة ومستنزف طاقيا. هادشي كيعني ان ال batterie ديالك chargée غير 10% فقط واخا ناعس 8 السوايع. فاش كتوصل لهاد المرحله، الدماغ ديالك كيدخل في حاله دفاع، survival mode، ما بقاش حامل يدير مجهود، وباش يعتق راسو يولي يقلب على اسهل واسرع مصدر ديال الدوبامين، اي هرمون سعادة مؤقت. تما بالضبط فين كاين اللعبه. كتلقى راسك هارب من الواقع، مخبي في بيتك وكتسكرولي بالسوايع في تيك توك وانستغرام، ماشي حيت عجبك الحال، ولكن حيت عقلك مخدر وما قادش يواجه الواقع. باش نكونوا واضحين، الحل ماشي هو تجمع الوقت في دقه واحده، حيت هو ببساطة ما غتقدرش. الحل كيبدا بثلاثة الخطوات جبتهم ليك. اولا، كدير dopamine detox خفيف. الا ما عرفتيش اش كيعني هادشي، انا شرحت ال dopamine detox في الفيديو اللي فات، اي قطع التليفون اول ساعة فاش تفيق واخر ساعة قبل ما تنعس، بركة من تخدير الدماغ بمواقع التواصل الاجتماعي. ثانيا، خوي الكاس. جيب ورقة وستيلو وكتب كاع الحاجات اللي معمر ليك راسك. فاش كتكتب، لقاوها علميا، كتخرج الضغط من الداخل ديالك للخارج. ثالثا، عطى الجسم حركة حقيقيه، حرك الدم في عروقك، تمشى او هبط للجيم. هذا المجهود البدني كيهبط الكورتيزول ويخلي العقل يرتاح. المعركة الحقيقية ميضه في الداخل ديالك، والرباح فيها كيبدا بخطوة صغيرة كل نهار. وقبل ما تمشي، هبط les commentaires وقول لي واش فايت ليك حسيتي بهاد ال silent burnout في حياتك. راك فهمتي دابا اش واقع عليك، وصيفط الفيديو لشي صاحبك ديما عيان باش يعرف اشنو واقع عليه. كتب mindset بالدارجة في les commentaires ووجد معانا اللي جاي. كان معاكم mindset بالدارجه، تهلاو.